نزلا بلا ريب ولا نقص به نستبصر السبلا به منهاج أمتنا شيخنا، وصلنا السنة السادسة من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وصلح الحديبية. صدق الله ورسوله الرؤيا بالحق. إن شاء الله شيخنا دندن حول المعاني دي إن شاء الله. الحديبية حدث عظيم. هو أي حاجة تسألني منها بقول لك حدث عظيم يعني سبحان الله. كلها من عظمة النبي عليه الصلاة يعني والسلام. أي حدث في هدي النبي عليه الصلاة والسلام هو كله شغل من ربنا سبحانه وتعالى. يعني شوف يا أخي الكريم مصطفى، وما رميت إذ رميت لكن الله دي ماشية طوالي دي في أي حتة. أي والله لم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. لما جل الرمي خاطب النبي عليه الصلاة والسلام، مش رميت سهم، رميت أي خطوة من خطواتك، رميت أي نظرة من نظراتك، ما رميت. يعني كله بتوجيه الله عز وجل وتصريف الله سبحانه وتعالى. الحديبية النبي عليه الصلاة والسلام أراد العمرة أصلا واشتاقوا للبيت الحرام، طال الغيام من البيت الحرام وتتعلق الأنفس به، ولذلك حرص النبي عليه الصلاة والسلام إنه أهل مكة يعرفوا إنه جاي وجاي يعتمر، ما جاي للحرب ولا للقتال، زي ما حرص في فتح مكة إنه الخبر ما يصلهم، وسأل الله عز وجل أن يكتم عنه لحد ما خلاص الجيش يكتمل والتجهيزات تكتمل، كل شيء بوقته وبحقه يعني. فلذلك خرج النبي عليه الصلاة والسلام في 1500 من أصحابه معتمرين دايرين العمرة في ذي القعدة كانت، وخلف النبي عليه الصلاة والسلام على المدينة النميلة بن عبد الله الليثي، وخرج صلى الله عليه وسلم. حرص إنه الناس مكة يعرفوا، فقابل رجل اسمه بشر بن سفيان الكعبي، فأخبره بخروجه على أساس إنه الخبر يصل لأهل مكة. وفعلا الخبر وصل لأهل مكة، فخالد بن الوليد أصر أن يواجه هذا الجيش، يعتبره جيش جاي قاتل. هم ما طالعين لقتال. لا ما طالعين لقتال أبدا، والنبي عليه الصلاة والسلام حرص إنه يبين إنه ما طالعين لقتال. فخالد بن الوليد قال لا نحن نقابلهم بالقتال، قتال ما قتال نحن نقابلهم بالقتال. فبعث لهم الرسول عليه الصلاة والسلام خراش بن أمية على أساس إنه يوريهم إنه ما جايين يقاتلوا، فاستضعفوه وكادوا يقتلوه يعني، وربنا مرقوا منهم. فأراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يرسل عمر رضي الله تعالى عنه لهم، فقال عمر رضي الله عنه يا رسول الله لو أشرت إلي، لو داير رأيي أرسل لهم عثمان هم بيحترموه، جعل له مكانه وجعل له تقدير. وسبحان الله عثمان الملائكة تستحي منه، والله لا يستحي رجل يستحي منه أشد الأمة حياء، لأنه أشد الأمة حياء يعني. فبعث لهم النبي عليه الصلاة والسلام عثمان بن عفان، وعثمان بن عفان لقي رجل اسمه إبان ابن سعيد بن العاص، وجاوره ودخل في جواره، يعني أداه الضمان والأمان، وذهب عثمان رضي الله تعالى عنه. النبي عليه الصلاة والسلام ومن معه وهم خارجين للعمرة جاءت شائعة أن قتل عثمان، أهل مكة قالوا قتلوا عثمان رضي الله تعالى عنه. فهم النبي عليه الصلاة والسلام أنه المسألة حتتحول لحرب بعد يعني، لكن كان حريصا عليه الصلاة والسلام أنه ما يحارب. أولا تعظيما للشهر الحرام، كان شهر حرام، وتعظيما للبلد الحرام أيضا، وتقدير العزيز عليم قبل كل شيء ومع كل شيء يعني. فذهب النبي عليه الصلاة والسلام ومن معه إلى الحديبية، وحريص إنه الأخبار تصل لمكة، ولقوا خبر إنه عثمان ما قتل وإنما كانت مجرد شائعة. نعم، ده زاد حرص النبي عليه الصلاة والسلام إنه ما يكون في أي قتال، ودي إرادة الله تبارك وتعالى. أهل مكة مصرين على القتال. أهل مكة رسلوا عروة بن مسعود الثقفي إنه يمشي ويشوف الحاصل شنو ويرجع لهم. فعروة بن مسعود الثقفي قابل المسلمين وشرحوا له يعني إنه ما جايين يقاتلوا أبدا ولا عندهم هم بقتال. فاقتنع تماما بالكلام ده، وليس من رأى كمن سمع طبعا. فرجع قال لهم الناس دي أصلا ما جايين يقاتلوا يا إخواننا، أصلا ما دارين يقاتلوا. طبعا الحرم عنده حرمة عندهم مهما كان يعني، عندهم من الشرك وكده عنده حرمة. فأبوا
قالوا لا الا نقاتل. بقى بعد ذاك مع خالد بن الوليد ابو سفيان ديل المصرين بقوا على الحرب. فارسلوا 50 فارس مدججين بالاسلحه للاطلاع عشان يعرفوا يعني كمقدمه يعني. فمحمد بن مسلمه رضي الله عنه كان عليه الحراسه، فامسك بهم، مسك ال50 فارس ديل هو الناس اللي معه مع محمد بن مسلمه، كلهم ما فر منهم الا القائد بتاعهم هرب منهم. دي كلها يا شيخ وما رميت. ايوه والله كله تقدير الله تعالى. فده مشى لناس مكه، قال لهم انه الناس ديل مسكوا ناسنا. طبعا ناس مكه كده حيصيروا زياده على القتال، غيظا على غيظ. قبال ما ناس مكه يتحركوا النبي عليه الصلاه والسلام اطلق ال50 ديل كلهم ورجعوا بكل كامل عدتهم. تاكيدا يا شيخ ما داير حرب، انه ما يريد حربا عليه الصلاه والسلام. فعرفوا انه الكلام ده صح. اول حاجه يعني بقت اخبار متواتره، غير الاخبار المتواتره واقع الحال ذاته بعيد كده. ايوه يعني عندك مين بشر الكعبي ذاك بن سفيان الكعبي، عندك ثاني مجيء الرجل اللي رسله النبي عليه الصلاه والسلام خراش، قال لهم كده وابو يسمعوا كلامه. عندك عثمان بن عفان وعارفين انه رجل صادق ورجل كده وعنده مكانته واحترامه وتقديره، دي كلها توالت عليهم. عندهم الناس العيون اللي رسلوهم ذاتهم، عروه جا قال لهم كده بعد، وعندك الفكوهم ديل بدون ما يمسكوهم ولا يقتلوهم ولا يبتزوا بهم اهل مكه يعني. فتاكدوا تماما، فقالوا يرسلوا رجل حصيف جدا جدا يعرف للتفاوض، يعرف بقرا يعني الحكايه. فارسلوا نعم سياسي محندق تمام، اللي هو الصحابي الجليل اسلم بعد ذلك سهيل بن عمرو. فالنبي عليه الصلاه والسلام قال له قريش مرسل لنا ناس يفاوضونا. قال من ارسلوا؟ قالوا سهيل بن عمرو. قال سهل امرنا. ده تفاؤل بالاسم، اسم السهيل يعني سهل امرنا، سهل امرنا ان شاء الله. وسهل امرنا انه السهيل ده عنده التفاهم برضه، يعني بيتفاهم، يعني رجل بيفهم يعني. تفاعل به النبي عليه الصلاه والسلام، ودي برضه بتدلك على معرفه النبي عليه الصلاه والسلام للناس يعني وشخصيات الناس. ايوه نعم. فبقى على التوقيع مع النبي عليه الصلاه والسلام. وطبعا معروف بسم الله الرحمن الرحيم. قال ما ندري ما الرحمن ما ندري ما الرحمن، اكتب لنا باسمك اللهم، دي اللي بنعرفها. قال عليه الصلاه والسلام امحوها يا علي. علي كان الكاتب يكتب للنبي عليه الصلاه والسلام اكتب باسمك اللهم، باسمك اللهم، هذا ما عاهد عليه محمد رسول الله. قال لا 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 ما تكتب لنا محمد رسول الله، نحن لو نعلم انك رسول الله لاتبعناك، ولو حاربنا رسول الله حاربنا الله. كان اصلك انت رسول من الله، نحن حاربناك، ده حرب مع الله، ما بنقدر، ما علينا على قدره. محمد بن عبد الله، هذا ما عهد عليه محمد بن عبد الله. قال امحوا يا علي. علي رضي الله عنه خلاص قفلت معه تماما، يعني نازل ايوه يتنازل ل 200. قال والله لا امحوها، ما بمحوها انا، كل حاجه بنمسحها لهم. فقال عليه الصلاه والسلام ضع يدي مكانها، وريني لا وين هي. يعني ما كنت تدري ما كنت تتلو من قبل من كتاب ولا تخط بيمينك. ضع يدي مكانها. فوضع يده مسحها الرسول صلى الله عليه وسلم قال له اكتب يا علي هذا ما عهد من محمد ابن عبد الله الى سهيل بن عمرو. وبعد ذلك بقت الصلح انه من ضمنها يعني ايقاف الحرب بين الفريقين بين الطرفين لمده 10 سنوات، وللطرفين يتعاقدوا مع من شاءوا، يعاهدوا من شاءوا من القبائل، وديل يرجعوا السنه دي على اساس انه يجوا العام القادم معتمرين، خاشين معتمرين، ونصوا على معتمرين يعني لسه الحج فيه كلام ثاني، وحريه التنقل بين الطرفين. يعني ديل متى ما جاءوا الى المدينه ارادوا مصر او الشام لا يمنعوا، اي طريقهم لمصر او للشام كان بعبر المدينه. ومتى ما ديل جو ارادوا العمره او يتعدوا بغالي برضو ما يمنعوا. والنص اللي اثار عمر رضي الله عنه الذي يلحق من المسلمين بالمشركين لا يرد اليهم، والذي يلحق من المؤمنين يردوه. الذي يلحق من المؤمنين بالمشركين يا اخي ده الله لا عاد ذاته ما هو ما فيه فايده ده، يعني دي ما مشكله كبيره. لكن اللي بيجي من المشركين المسكين الجاي يلحق المسلمين واسلم وامن يرجعوا لهم، حكايه شويه صعبه.
فعمر رضي الله عنه ما قدر يتكلم يعني كده، فاتكلم مع أبو بكر الصديق قال له ألسنا على الحق وهم على الباطل؟ نحن على الحق وهم على الباطل. هاي قال له فلي علامة دنية في ديننا، دين نحن نقبل. أبو بكر دائما ربنا يعني ملهم الصواب، يعني سبحان الله. قال له أليس هو رسول الله؟ قال له الله أعلم حيث يجعل رسالته. خلاص هو أعلم بربه، ده ما شغل يعني إذا بيكون إنه يعني معقول هذا حاجة من ربنا سبحانه وتعالى. فكان ده الصلح. لكن شوف زي ما قلت لك يعني تقدير الله. طبعا الجو من اللحقوا من المسلمين المشركين، هو إن كان ما ورد إنسان لحق يعني أصلا، لكن اللحق ده أصلا ما فيه فايدة، ده مرتد يعني، ده حتى لو جه كان جودر طبق فيه شريعة يقتلوه، خليه اللي يموت بغادي. لكن الإشكال البيجي من المشركين للمسلمين، فجاء جماعة من المشركين لحقوا بالمسلمين، منهم ناس أبو دجان ومجموعة من الناس ديل. النبي عليه الصلاة والسلام قال شنو؟ يردهم، ما حيقبلهم، حيمشوا ليديك ديك ما بخلوهم يا زول. ديل شكلوا لك عصابة وقطعوا الطريق بيجاي. أي زول مارق من مكة الله قال بيقولوا عذبوهم عذاب شديد. خلاص حركة متمردة. هاي جو النبي عليه الصلاة والسلام قال لهم لا، ما ده الاتفاق، ما أنا ما عندي عليهم سلطان، شوفون بطريقتكم انتم. فديل جهجهم جهجة شديدة جدا، أضعفوهم خير يمشي هناك. أيوة تعبوهم جدا يعني سبحان الله. وظل النبي عليه الصلاة والسلام على العهد لحد ما قريش تواطأت مع بني بكر، ديل كانوا حلفاء لهم ضد خزاعة اللي هي حلفاء للنبي عليه الصلاة والسلام. فغدروا بهم غدر شديد جدا، وقتلوا منهم 23 واحد من خزاعة. الخبر جاء للنبي عليه الصلاة والسلام، معناه إعلان حرب. أكثر واحد حكيم في ناس مكة أبو سفيان لحق، قال يلحق النبي عليه الصلاة والسلام قبال ما يتحرك، لأنه إذا تحرك وكل مرة قوته، والفترة دي ذات أدته قوة زيادة، يلحق النبي عليه الصلاة والسلام. ده طبعا بعد سنين، ما خلاص كده الصلح مشى والاتفاقية مشت وبقت في هدنة من سنة 6 آخرة، يعني خلاص حتدخل 7 وبقت في 7 بداية خيبر، بعد ذاك 8 في رمضان جاء فتح مكة. فأرسل للنبي عليه الصلاة والسلام، مشى بنفسه مش رسل، مشى بنفسه للمدينة، يعني اعتذر للنبي عليه الصلاة والسلام، وإنه ونحن يعني العهد تواصل والهدنة واستفدنا نحن وإنتوا استفدتوا والأمور مشت والأمن استتب، فتتجاوزوا لنا في النقطة دي، ونحن بنتصرف مع بني بكر ديل وبنعمل الثأر والقصاص والحاجات دي كلها بنعملها، بس الموضوع ده مشوا لنا. فأبى رسول الله عليه الصلاة والسلام، مشى لأبو بكر الصديق بعد النبي عليه الصلاة والسلام. أبو بكر قال لي أنا ما بتدخل في حاجة زي دي، ده الاتفاقية بينكم وبين الرسول صلى الله عليه وسلم، ده أنا ما عندي دخل فيها. مشى لعمر بن الخطاب، وهو شخصية محترمة عند أبو بكر وعند عمر وكده، يعني برضه أبى يتكلم معه، قال لي أنا والله عافيني من الموضوع ده. مشى لعثمان بن عفان، يا أخي شوف الرجل ده بيعرف الترتيب كيف. سبحان الله. مشى لعثمان بن عفان يعتذر له، المشركين عرفوا قدر أيوة سبحان الله. مشى لعلي بن أبي طالب بالدور، تخيل حكمة الله. اي والله، من النبي عليه الصلاه والسلام مشى لابو بكر، من ابو بكر مشى لعمر، من عمر مشى لعثمان، من عثمان مشى لعلي، من علي مشى لفاطمه، قال لها كلم يا ولدك الحسن والحسين. قالت له دي الاولاد الصغار ما ندخلهم في السياسه دي، دي الصغار. قالت له ما اعتذرت له. فشوف الترتيب ده، الترتيب بتاع ابو سفيان ده في احد. هناك احد لما قتل محمد، مات محمد، ايوه، فوقف قال افيكم محمد، يعني هل قتل ولا حي؟ النبي عليه الصلاة والسلام قال لهم لا تجيبوا. أفيكم أبو بكر، أفيكم ابن أبي قحافة، طبعا ما بقول أبو بكر، أفيكم ابن أبي قحافة؟ قال لهم لا تجيبوا. أفيكم ابن الخطاب؟ شوف الدور والله يحسن من الشيعة ومن الرافضة دي. أفيكم ابن الخطاب؟ لا تجيبوا. قال أعلو هبل زي شنو؟ الله أكبر. المسلم لما يقول الله أكبر أعلو هبل، هنا النبي عليه الصلاة والسلام قال لهم ردوا عليه. شوف لما بقت في الدين والعقيدة، قبل قال لهم ما تجاوبوا، انتقم لنا. لا ما تجاوبوا، فيكم محمد خلوه، فيكم ما فيكم خلوه، أبو بكر خلوه، عمر خلوه. لكن أعلو هبل ما قدر يصبر عليه الصلاة والسلام. ردوا عليه. قالوا ماذا نقول يا رسول الله؟ قال قولوا الله أعلى وأجل. فقالوها بصوت واحد.
طبعا صوت واحد ما حقدر يميز، مش كده؟ الله على وجه. وبرضه ما سكت اليوم، قال لهم لنا العزى ولا عزى لكم. برضه مسألة التوحيد النبي عليه الصلاة والسلام ما بيقدر يصبر على هذه. قال لهم ردوا عليه، ماذا نقول؟ قال قولوا الله مولانا ولا مولى لكم. يوم بيوم بدر والأيام دول. يوم بيوم بدر دي ما مسألة التوحيد وكده. النبي عليه الصلاة والسلام سكت، عمر يتكلم براو، ما هو جبال ساكت، قال لهم اسكتوا ما تردوا، ما بيتكلم واحد. لما بقى التوحيد قال لهم ردوا، لما قال لهم ردوا بقى الباب مفتوح للرد. عشان كده عمر يتكلم بدون استئذان. قال يوم بيوم بدر الأيام دول، قال عمر لا ضير، قتلانا في الجنة وقتلاكم في النار. الله. طبعا عمر صوته مميز جدا طوالي عرفه. قال لي يا ابن الخطاب انت قاعد يعني ها؟ قال لي ناشدتك الله محمد حي. قال لي اما انك ناشدتني الله هو حي يسمع كلامك. انت طالما فيها حليفه اي قاعد هسه بيسمع في كلامك ده تعظيم لله برضه، مش كده؟ قال لنا اجدتني الله. فالشاهد دايرين معلش انا رجعتك الشيخ 4 سنين لورا. الحديبيه دي عاملها حلقتين. ايوه. طيب الشيخ، نحن نرجع لابو سفيان في الحديبيه مع مجيء لرسول الله ولابي بكر ولعمر، نخليها الحلقه الجايه ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله تعالى. ان شاء الله الحلقه الجايه نبدا باذن الله ان شاء الله. ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد حللا. هنيئا إن تمسكنا به لله كي نصلا، ويحدونا له شوق به الإعجاز قد كملا. كتاب الله نقرأه ونتبع قولنا العملا، ونتبع قولنا العملا.